يعني إخواني السلام عليكم. إذا دونك سالينا داك لا بروميير بارتي اللي هضرنا على لو جروب دو فونكسيون دي سا، و دابا اون فيغ دي تي بي نحاولو نبراتيكيو ان تي. دونك on va faire le premier exercice. Là. Donc vous voyez, donc là, un dessin simple. Donc c'est un carré qui fait 140 في الكوتي، donc 140 هو نقولو كل شيء نحاولو نشوفو لو ديسان ونحاولو نفهموه باش نعرفو كومون on va le dessiner. Donc عندنا ان كاري هنا اللي فيه 140 و عندنا ان اوتر كاري à l'intérieur اللي فيه الديمونسيون ديالو الكوتي ديالو هو 100. داكوغ. و عندنا دي بوتي بغينا نقولو دي بوتي ساق اللي لو ديامتر ديالهم 8 جاو في دي بوزيسيون بيان سور بيان ديتيرميني. كنلاحظو بين من هنا وهنا سي 120. دونك هنا غيبقى لنا 10 وهنا غيبقى 10. صافي دير بان هاد لو ساق جاو 10 هنا و 10 هنا. داكوغ. بالنسبة لهاد لو كاري اللي جا à l'intérieur كنلاحظو فيه 100. داكوغ. وهذا 140. دونك غادي تكون هنا 20 وهنا 20. صافي دير هاد لو بوان هذا il se trouve à une distance de 20 les x ou 20 les y. D'accord. Donc غنحاولو نحسبو. Donc vous voyez que on a seulement des lignes et des cercles. Donc je peux utiliser soit la commande ligne, soit la commande polyline pour faire les lignes. Ou bien sûr la commande cercle. On va commencer. Donc ناخدو ligne. Bien sûr قبل ما نديرو هاد الديسان كون دخلنا لي زينيتا ديال الديسان ديالنا، دخلنا لي ليميت تقريبا. هنا إلا درنا لي ليميت غنديرو من 0 0 200 200 تقريبا باش يدخلنا لو ديسان في لا زون بيان ديتيرميني باش يبقى يبان. دونك on va faire ligne. D'accord. Et je clique par exemple là. Ok, donc vous voyez que le curseur ديالي كيمشي toutes les directions. Or كنلاحظ انا عندي يا اما هوريزونتال يا اما فيرتيكال. دونك نحاول نردو مود اوتو باش يختم ليا هوريزونتال ولا فيرتيكال. دونك غندير كوم سا. دونك شحال عندي؟ دونك بحال غنبدا من هاد لو بوان. دونك شحال عندي لا ديستونس هنا؟ عندي 140. دونك غندير لا ديريكسيون، غنحط لا ديريكسيون كوم سا وغادي ندخل 140 140. داكوغ. فوالا. عاوتاني غنعطيه لا ديريكسيون شحال سي 140. عاوتاني نعطيه لا ديريكسيون 140 وغنقولو كلور باش يسد ليا لو كاري ديالي. ها هي كلور. فوالا. دونك درنا لو بروميي كاري. دابا غنديرو لو دوزيام كاري. لو دوزيام كاري كنعرف بان هاد لو بوان هذا il se trouve à une distance ديال 20. الكوردوني بحال قلنا لي كوردوني ديالو. دونك هنا سي 20 وهنا سي 20. دونك هذا il se trouve بحال إلا قلنا هذا إلا خدينا هذا الزيرو دونك بيناتهم من هنا لي زيكس 20 وهنا لي زيكغيك سي 20. دونك غنقولو غنحاول ناخد هاد البوان كوم ريفيرونس. دونك باش نحاول ناخدو كوم ريفيرونس كنمشي utilitaire. داكوغ. كندير لوكاليزي ان بوان. دونك لوكاليزي ان بوان كنلوكاليزي بيان سور كيكونو لي زاكروشاج اوبجي خدامين باش كيبان ليا. داكوغ. دونك لورسك جو كليك هنا فوالا اختار لي هاد لو بوان. دابا جو في تراسي هاد لو كاري الوسطاني. دونك كندير ليه كيقول لي عطيني لو بروميير بوان. اور لو بروميير بوان هو جا هنا. دونك كندير له اروباس. اروباس كتعني غياخد ليا ابارتيغ دو ديرنيي بوان كو جي كليك. لو ديرنيي بوان اللي كليكيت عليه قبيله هو هذا. دونك فاش غندير اروباس دونك هذاك لو بوان هاد لو بوان هذا il se trouve à quelle distance par rapport لهذا. هذا il se trouve à quelle distance par rapport. donc il se trouve les x يعني les x 20. d'accord. donc هنا c'est 20. لا حسبت بين هنا c'est 20. d'accord. virgule باش نقول له الاي دابا. والاي شحال؟ الاي سي
فهي شحال من هنا لهنا سي هاد لو بوان هذا عنده لو كوردوني ديالو 20 اي 20 دونك غندخلو فوالا vous voyez donc ها هو عطا لو بروميير دونك نعطيه لا ديريكسيون ونعطيه لا ديستانس ديمونسيون ديالو شحال من هنا لهنا سي 100 دونك ها هي 100 فوالا نعطيه لا ديريكسيون ديالها 100 نعاود نعطيه لا ديريكسيون سي 100 داكوغ ونقولو clore pour fermer voilà donc nous avons tracé les carrés ديالنا d'abord on va tracer les cercles d'accord tout d'abord كنعرفو بأن لو سيركل كيحتاج لو سونتر وكيحتاج لو ديامتر دونك حنا غنختارو ان سيركل افيك ديامتر ان سيركل افيك ديامتر داكوغ حنا معندنا الديامتر مي قبل ما نختار لا كومون سيركل خصني نعرف هذا فين جا كاين ديستانس دونك جو لوكاليز هاد لو بوين هذا دونك لوكاليزي هاد لو بوين هذا ها هو جو لو لوكاليز عاد كنمشي نشوازي لو سيركل ديامتر كان سونتر اي ديامتر لان عارف السونتر فين كاين والديامتر فين كاين كندير انتر كيقول لي فين جا لو سونتر دو سيركل اور لو سونتر دو سيركل جا هنا تقريبا كاين ديستانس من هنا لهنا شحال هي 10 ومن هنا لهنا هي 10 دونك جا اروباز بيان سور دونك اروباز كتعني ابارتيغ دو ديرنيي بوين لو ديرنيي بوين اللي خدينا هو هذا داكوغ هو هذا دونك غنقولو له 10,10 يعني هاد لو بوين هذا هاد لو سونتر هذا il se trouve بارابور لهاد لو بوين 10 لي زيكس و 10 لي زيكراك اي جو في اونطري دابا كيقول لي فينا شحال هو لو ديامتر غنعطيه بيان سور شحال لو ديامتر عندنا هنا سي 8 غنعطيه 8 voilà notre cercle d'accord دابا on va tracer هذا à quelle distance فين جا donc qu'est-ce qu'on va prendre on va prendre le point on va localiser le point donc je localise le point اللي هو هذا d'accord وغادي نمشي للcercle avec diamètre centre et diamètre alors le diamètre ديال هذا يعني هذا le cercle il se trouve à quelle distance par rapport là donc bien sûr غنكتبو arobase d'accord وغادي نشوف إلا كان هذا 0 دونك لي زيكس شحال هي مشينا لو كوتي بوزيتيف دونك سي 10 داكوغ دونك غادي ندير arobase 10 لي زيكس فيرغول هي يعني باش كنقولو ندخل إيكغاك أو لو إيكغاك إلا كان هذا 0 لي بوزيتيف من هنا ومن هنا ثاني نيجاتيف دونك غنقول موان 10 راه جاي تحت هذا هاد لو بوين هاد لو سونتر هذا il se trouve à x 20 ولكن تحت من هاد لو بوين دونك إلا تحت منو غادي ننقص 10 دونك غندير موان موان 10 فوالا هنا عطيني يقول لي لو ديامتر دونك سي 8 et voilà d'accord la même chose pour tracer هذا donc qu'est-ce que je vais faire on dit la même chose on dit cercle داك قبل ما ندير cercle je dois localiser هاد le point donc غادي نمشي هنا غنقول له localiser le point غادي localiser وعاد نمشي ندير centre et diamètre or إلا كان هذا 0 هنا هاد le centre il se trouve à quelle distance donc il se trouve les x parce que مشينا à gauche donc c'est le sens négatif donc غيكون moins 10 وفي les y مشيت في le sens négatif donc حتى هي moins 10 donc غادي ندير arobase moins 10 virgule moins 10 voilà ونعطيه le diamètre ديالو سي 8 et voilà d'abord on va voir هذا donc je le localise هاد le point هذا donc ها هو وغادي نشوف هاد لو سيركل هذا il se trouve à quelle distance or هاد لو سيركل هذا إلا خدينا ça comme origine donc مشيت في le sens négatif donc c'est moins 10 ولكن طلعت في le sens
positif, donc c'est 10. Donc غادي يكون le cercle ديالي le centre ديالو فين donc arrobas شحال قلنا donc moins 10,10 أن ال Y il est positif voilà ونعطيه لو diamètre ديالو 8 وكاع فوالا بقى لنا دابا هادو اللي جا في الوسط بون كاين جوج الحلول يا إما غادي نشوف السونتر ديال لو ميليو ديال هاد لو بوان ونشوف شحال دونك غادي نديرو لو ميليو نحاول نديرو بويسكو جو سي بأن هادو جاو في لو ميليو أولا كنعرف بين هنا وهنا هي 120 دونك من هنا من السونتر هنا للسونتر يعني هي 60 داكوغ لأن جا أو ميليو دونك كاش كو جو في شوازير ندير اون اوتر ميثود جو في لوكاليزي لو سونتر ديالها ها هو لو سونتر ديالها فوالا دابا جو في تراسي لو سيركل افيك ديامتر كيقول لي فين جا لو سونتر اور لو سونتر ديال هذا يعني هذا il se trouve à quelle distance par rapport à هاد لو بوان اللي شوازيت انا هاد السونتر دونك هنا شحال بيناتهم في لي زيكس لي زيكس ناقص 60 لأن وكو جو لوكاليزي هو هذا دونك الاخر il se trouve من الجهة النيجاتيف دونك ناقص دونك غندير أروباس ناقص 60 يعني هادشي في لي زيكس وفي لي زيكراك شحال في لي زيكراك كنلاحظ بأن جا سيغ لا ميم لين يعني مكاينش الإيكغيك دونك الإيكغيك غيكون زيرو فوالا وغنعطيه لو ديامتر فوالا لويت اي فوالا لا ميم شوز سهلة داكوغ دونك غادي ندير لو ساك سونتر ديامتر مي أنا قبل ما ندير هادشي بيان سور خصني نلوكاليزي لو بوان دونك لوكاليزي ان بوان دونك جو لوكاليز مثلا هذا لوكاليزي داكوغ هذا دونك le cercle ديالي il se trouve là donc il se trouve à quelle distance par rapport là donc il se trouve à 60 يعني زايد يعني في السونس بوزيتيف donc 60 وفي لي زيكراك قال زيرو باسكو جاي في لا ميم لين يعني مطلعش في لي زيكراك دونك غادي ندير أروباس 60,0 لأن مطلعش في الإيكغيك وغنعطيه الديامتر ديالو اي فوالا داكوغ غيبقاو لنا دابا لي دو زوطر la même chose donc je peux choisir le centre ديال هذا ولا السونتر ديال هذا et je peux travailler donc نعاود ندير localiser le point يعني هاد السونتر هذا داكوغ donc c'est le centre ديال هاد لو ساك وكندير لو ساك هذاك الديامتر كنقولو فين جا دونك نورمالمون جاي هنا دونك جاي على حساب لي زيكس شحال في لي زيكس بيان سور لي زيكس هما هادو يعني هاد لو سونس هذا هو لي زيكس ولي زيكراك هو هذا لي زيكس ما تحركش في لي زيكس دونك غادي ندير أروباس زيرو وندير فيرغول فوق الإيكغيك إلا كان هذا هو لو بوان اللي لوكاليزيت في الأول دونك هذا il se trouve ناقص يعني تحت منو يعني لو سونس نيجاتيف دونك ناقص 60 ندير انطري ونعطيه لو ديامتر اي فوالا لا ميم شوز دونك غادي نلوكاليزي لو بوان دونك السونتر ديال هدا داكوغ ونمشي السونتر ديالها شنو نقولو في لي زيكس ما تحركش يعني ما تحركش هاد لو سونتر دونك لو سونتر ديال داك لو سيركل جاي هنا دونك في لي زيكس ما تحركش دونك غادي ندير أروباس زيرو وغادي ندير فيرغول وشحال في لي زيكراك يعني هبط من التحت هبط تحت من هذا دونك موان 60 فوالا انطري كنعطيه لو ديامتر اي فوالا نوتر فيسيل داكوغ دونك nous avons vu le TP là, le premier TP, comment utiliser localiser les points, d'accord. On a utilisé arrobas pour montrer que c'est des coordonnées relatives, et on est toujours par rapport au point, d'accord.
Nous avons utilisé les lignes et le cercle centre diamètre. Donc, voilà le premier type. On va voir d'abord le deuxième type. Voilà. Donc, le deuxième type, ni chouïa saïd. D'accord. Donc, vous voyez, on a des angles. Donc, il faut donc des données, les lignes, les lignes verticales, horizontales, mais aussi des lignes obliques. Les lignes obliques, la distance des nombres, les angles. Tout d'abord, c'est qu'on a fait les angles. Donc, on va commencer. Commencer, on remarque que le dessin, finalement, il y a la ligne qui ne fait pas les dimensions. Car la ligne n'a pas la dimension. D'accord? Donc, comment je vais travailler? Il y a une manière de on comme ça, comme ça, comme ça, comme ça, comme ça, comme ça, باش نوصل هنا نقول له كلور باش يسد هو اوتوماتيكمون وصلت هنا غيسد يا اما نمشي هنا وبقى غادي كوم سا كوم سا كوم سا كوم سا ونوصل هنا ونقول له كلور داكوغ. دونك هادي هي الطريقه الوحيده، اما سينو غتوقفوا هنا غتحصلوا ما تلقاوش comment entrer les dimensions. Donc, à vous de choisir. Il y a un Bon, donc on va commencer. Nous par exemple, menu. Donc, on dit ligne, d'accord, comme ça. On a la direction. La direction, il y a 45. 45. On a la direction, 25. On a la direction, 10. بدل la direction فيها 20. بدل la direction شحال فيها 20 فيها هنا 10 نزيدو ل 10 هي 20 هي 20 نبدا ندير 25. فوالا دونك دابا وصلنا لهاد البوان هذا. دونك من هنا لهنا كومون جوريونتي. دونك هنا غادي كان عندي هاد لا ديستونس. دونك كما عقلتو في لو كور اللي درنا دونك غندخلو لا ديستونس اي لونغل. كان كنعرفو حنا لونغل ديال فاش كندخلو في هاد لوكا هذا لونغل كيمشي لنا من الزيرو لان الزيرو كيبدا من هنا وكيبقى غادي كوم سا. داكوغ. دونك زيرو سي دون لو سونس ديال تريغونومتري، لو سونس كونترير ديال لي زيغوي ديال الموط. داكوغ. دونك الزيرو من هنا غادي لهاد 90 حنا غادي لهاد 180 هنا غادي 270 360. دونك خصنا نعرفو هاد لونغل هاد لونغل شنو هو. وشنو كنشوفو هنا كنلاحظو بان هادي 27. داكوغ. وهذا سي ان لونغل droit دونك 90. دونك كنعرفو في لا جيومتري كو الا كانت هاني 90 وكانت هنا 27 بيان سور هاد 27 وهادي خصها تعطينا 90. داكوغ. كيسموا لي زونغل كومبليمونتير. دونك ضروري يكون هاد لونغل هذا هو 63. دونك كنلاحظ بان عندي هاد لو سيغمون هذا عندو لا ديستونس ديالو 34 و لونغل بارابور للزيرو ديال اوتوكاد هي 63. دونك شنو غادي ندير اروباس. داكوغ. لا ديستونس سي كوا سي 34 كندير انفيريور باش كتقول لي سي ان لونغ يعني غندخل une coordonnée avec distance et angle. غنعطيه 63. داكوغ. هادشي كنا قريناه من قبل. هادي سي distance inférieure au l'angle. هادي سي لي زونغل سميتهم لي coordonnées polaires. D'accord. Et je fais entrer. Voilà. Vous voyez que عطاني l'angle là. Si j'essaie de voir la distance غادي نلقى 34 و l'angle هذا سي 63. donc je continue. donc شحال غادي نهبط هنا 30 لان عندي 30 دونك 30 دونك غنعطيه لا ديريكسيون ندير له 30. عاوتاني نعطيه لا ديريكسيون نعطيه 20. غادي نعطيه عاوتاني 30. داكوغ. فوالا. دابا هذا سي كوا. دونك غندخل جو سوي اوبليجي ندخل هنا ان دي كوردوني بولير. عندي لا ديستونس خصني نعرف
هاد لونغل اللي غادي من الزيرو حتى لهنا، داكوغ، من هنا حتى لهنا. هادي هي لونطري ديال لي بولير في اوتوكاد. واشنو كنلاحظ هاد لونغل سي 45، داكوغ. وإذا درت هذا سي ان لونغل، هذا سي ان تريونغل، دونك هذا سي 90، دونك هاد الطريف هذا شحال يكون؟ غيكون 45. دونك 45 هي هادي زائد 90، لأن من هنا لهنا هي 90، هي شحال؟ هي 90 و 45 هي 135. دونك لونغل ديال من هنا لهنا سي 135. دونك غندير أروباس لا ديستونس شحال هي عندي هنا سي 35. دونك 35 inférieur pour dire que c'est un angle, pour dire l'AutoCAD بأن اللي كندخل c'est un angle. donc قلنا 135. voilà. voilà. or من هنا لهنا ما عنديش une distance, mais je sais que هذا راه جاي لي شان معايا، d'accord. donc غندير comme ça. vous voyez شتي AutoCAD كيعطيني هاد l'information منين كتجي عندنا من هاد لي روبيراج داكروشاج aux objets. كل ما كانت هادي اكتيفي راه مغاديش يبان هادوك لي روبيراج، داكوغ. هادو لي روبيراج داكروشاج aux objets، داكوغ. هنا لو خصها تكون اكتيفي. دونك روغارد كنباركوري هنا، كنجي حداه باش كندير كوم سا، نورمالمون خصو يبان ليا. فوالا شوفي اي جو كليك. فوالا جو سي كو هذا راه ديريكتومون جاي مع هاد الكواد. ابخي كنعطي لاخر لا ديريكسيون، دونك 15 ابخي 30. عاوتاني عندي هاد وصلت لهنا. دونك كومون جو ديتيرمين هاد لو بوين هذا جايني شان معاه، داكوغ. دونك سا فو دير هنا سي 15، داكوغ، سي 15 يعني انا واصل هنا. دونك هاد لو بوين هذا دونك هذا غادي يولي دي كوردوني غولاتيف. انا وصلت هنا هاد لو بوين هذا il se trouve ناقص في لي زيكراك ناقص 15، يعني لأنه جاي تحت من هاد لو بوين. وفي لي زيكس كنلاحظو لي زيكس لي بوزيتيف، دونك من هنا سي بوزيتيف، من هنا سي نيجاتيف. دونك من هنا لهنا سي 30، بويسك سي نيجاتيف دونك غندير موان 30. دونك غادي ندخل هنا، غندخل أروباس ناقص 30، داكوغ. هنا ناقص 30 لأن غادي نرجع فيغ لاغيير، داكوغ. باسكو لي بوزيتيف راه من هنا، ومن هنا سي لي نيجاتيف. ناقص 30 وغادي نهبط لأن البوزيتيف في الفوق وهنا النيجاتيف. دونك ناقص 15. دونك فيرغول ناقص 15. جو في انتر. فوالا نوتخ نعطي عاوتاني لا ديريكسيون كوم سا. دونك سي 15 ونعطيه هنا سي 15 بيان سور، وهنا نقولو كلور. فوالا. Voilà notre dessin. Donc, je crois que vous avez bien compris les deux exercices. حاولوا تعاودوهم ميم أنكم تفهموا الفرق بين لي كوردوني ريلاتيف اللي استعملت هنا بزاف. en général لي كوردوني ريلاتيف هما اللي يعني أسهل من لي كوردوني أبسولو. يعني الكوردوني أبسولو تبقى تخدم في لي كوردوني لي زيكس لي زيكراك c'est un peu difficile. أو هنا بويسكو حنا on était obligé باسكو عندنا سي دي زونغل بولير، دونك خصني ضروري ندخل لونغل بولير، وضروري اللي مهم هو أنو نعرف هاد لونغل اللي كنقلب عليه في أوتوكاد سي توجور من الزيرو لونتيتي. دونك هنا بغيت نرسم هاد لونتيتي هادي، عندي لونغل كو جو شيرش هو هذا من هنا لهنا. هاد لونتيتي عاوتاني هاد لونتيتي أنا وصلت هنا باش نرسمها. دونك لونغل كيفيه من الزيرو هاهي من الزيرو حتى لهنا، d'accord. Donc j'espère que la première partie a été bien compris. Sinon vous pouvez laisser les commentaires. La prochaine fois on va faire d'autres TP. Alors salam alaikum.